الجيني، كيف اخبارك؟ الصحة تمام تمام؟ كيف اخبارك؟ والله ود حلال، والله العظيم ود حلال يا اخي. انا حلمت بيك، حلمت بيك يا اخي. يا سلام يا اخي، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الحلم ده يتحقق يا اخي. انا حلمت بيك يا اخي من مطار الخرطوم هنا، مما طلعت من المغادرة هنا ده وركبت الطيارة ومشيت جاكرتا، حتة اسمها جاكرتا يا الكيني. ها زول، وجيت راجع من هناك سالم وغانم. ها زول، سايق الهمر، سايق العربية الهمر، وجيت ماشي هنا، لا بتاع حركة بوقفك، لا بتاع عربية مظلله مظلله. دوكو دوكو يا الكيني. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب تكون عربيتك يا رب، ان شاء الله يا رب، يا الله تكون عربيتك. قول امين. آمين. قول امين. آمين. هذا الحلم ده بيتحقق. آمين. قول امين. انت إن شاء الله. بتمشي جاكرتا يا اخوي؟ الله كريم. جاكرتا دي بتمشيها تب. فتحتك الله يا اخوي، فتحتك الله والرسول، الله يخليك. عم الحافظ. أيوة. كيف انك؟ الحمد لله. الله يخليك. الله كيف انك؟ الله يسلمك. حلمت بك. وين؟ هذول انا مع حلام. انا من الحليمام. ما شاء انا الله. حلام، انا حلمت بك انت في بلد الرسول. ما شاء الله. مشيت الحج. ما شاء هذا الله. مشيت الحج هناك، وفي منى، ما شاء الله. وفي عرفه، ما شاء الله. وفي الحجر الاسود بتدعى. الله ربنا ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب الله يحقق ربنا لك يا يحقق والله. حلمت بك يا حاج. والله ربنا مشيت الحاج عديل. والله ربنا يكرمك. الله العظيم عبد الحافظ. نسرين، كيف انك؟ اهلا. تمام؟ كيفك؟ كيف اخبارك؟ أخبارك؟ والله قاعد راجيك هنا نص ساعة، هاي ما حلمت بيك؟ خير ان شاء الله. حلمت بيك عروس وعرجاك عريس. هي والله العظيم. الله. صحيح. هاي. وب علي وب علي وب علي وب علي، ما قلت كان كده ما تفكت. وب علي، النبي شكله كيف؟ اها، طويل ولا قصير؟ اها وريني. هاي مالك متنشم كده يا امي؟ وب علي يا امي، هاي يا امي، يا امي تعالي لي بورتي تفكت. النبي شغال وين؟ اخواته كم؟ ها بيصرف كم؟ مقرش ولا مفلس؟ ما داير مقرش مفلس ما ضروري، بس انا عرس بورتي تتفكى. وب علي يا يمه، وب علي وب علي، النبشي لامي جوا. يا امي انت وين؟ وب علي وب علي، بورتي ما تفكت يا يمه. الطاقية، الطاقية خير. كيف انك؟ تمام؟ كيف اخبارك؟ الحمد لله. تمام والله. الحمد لله. والله العظيم ود حلال، ود حلال عديل. أنا؟ هاي حلمت بيك يا زول. يا أخي. حلمت بيك. حياك الله. والله جم عمارة السمحة. أنا ده؟ عمارة كبيرة 3 طوابق. ها زول، وبعدين العمارة دي نزلت منها بنية سم. عليك الله. محا. عليك الله. والله شايله مفتاح الكامري في ايدها. شايله لها مفتاح كامري 2008 هاي في ايدها، وسمحه وجات نازله ومشت كده بالعربية. طويلة ولا قصيرة؟ طويلة سميحة صفرة سمحه خلاص. والله العظيم بس طلعت بالكامري كدي واخذت لها لفه. البيت. هاي واخذت معاها بنيه كدي قصيرة. قصيرة. قصيرة كيف؟ الا ما سمحه، ما عجبتني. صاحبتها؟ صاحبتها اللي ركبت معاه دي. ما سمحه، ما عجبتني غايته. عليك الله؟ والله العظيم. هي هي هي، اقول لك حاجة، شفت انا البيت الطويلة الصفراء اللي عند الكاميرا والعماره دي عروسانه بس. انا النبي بالله العظيم. انت زول مطرطش. انا احلم ليك وانت تعزل.